كيفكم البنات؟ كدايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم البنات؟ غنوجد معكم صايمه اليوم، الله يتقبل. فطور ديالي، صايمه غير بوحدي في الدار، انا البنيات باقيين صغار، مول الدار ما صايمش، صايمه غير بوحدي. غادي نصايب شوية الفطور باش نفطر. درت هنا بصيله درتها يعني درت لها شوية الزيت هنايا، درت شوية الزيت، ما درت باقا ما درت لا ملح لا بزار، درت غير الزيت وخليتها تشحط مزيان حتى طاحت يعني تدبلت. هنا درت شوية المطيشه، ما عرفتش كتشوفوا مزيان ولا لا مع الشا. شفتوا البصله راني شحرتها مع شوية الزيت، خليتها تشحرت مزيان. درت جوج مطيشات هنايا، درتهم طريفات، شوية دجاج ومعاهم كبيده، غنديرهم في الطويجين ان شاء الله. بقاو معايا بنات. انا زدت الطاجين اللي شفتو معايا، راني زدت مطيشه والدجاج يعني طرونشيات والعطريه، شوية البزار، شوية الملحة، شوية التحميره. الكمون غنخليه حتى الاخر حتى يطيب الطاجين، علاش غادي ندير الكمون من الفوق. المهم غنحاجت هادو البنات. انايا معكم هاد الخبيزات راه خديتهم من بيم، شي 12 درهم، المهم ربعه، ما عرفتش واش 12. المهم خديت التقديه، ولكن خديت مع هذا ما عرفتش الثمن، يمكن بان ليا شي 11 درهم وشي حاجة. المهم حتى 12 درهم بحال هكاك، هادشي ما شفت في الورقة. حنا درت غير ثلاثة، غير حنا ثلاثة في الدار. الصراحة زوين، بقى بحال كتستعملي بلا ما بنادم يشري من ماكل الزنقة. عندي هنايا شوية الخس راه غسلته مزيان بالخل ونشفته، يعني طروشيه ديال المطيشه. عندي المطارد، عندي بصله هي طرونشيات، عندي فرماج مربع، عندي كيري وحده غندهن بها هي المطارد. والفران انا مشعلاه، غادي ملي غادي نعمرهم غنديرهم في الفران يسخنوا شوية صافي باش يذوب الفرماج وهادشي اللي كاين. ان شاء الله غنعمرهم ونرجع معكم ان شاء الله. العصير راني دايرة في ال hachoir، يعني دايرة شوية الفريز والبنان وشوية خيزو وشوية الحامض، غنطحنو سوا. المهم انا عمرتهم معاكم ان شاء الله، غنديرهم في الفران، ها هو شاعل باش يسخنوا. المهم رجعت معكم. خبيز ديال الدار ها هو راه كان عندي، يعني كان عندي غير سخنته غير في الفران. الطاجين اللي حضرت معكم راه هو شفتو. العصير البنات راه شفتوا الطريقة اللي يعني راه عندي في القناة، يعني الطريقة ديال العصير. خبيزات البنات اللي عمرت معكم هما. تميرات، تمر، شوية تمر، شوية ديال الحتوه البنات. هادي راه الشعير ديال العروبية، يعني البوله ديال العروبية، عطات ليا غير واحد السيدة جارتي. الصراحة البلبوله ديال العروبية كتجي زوينة احسن من ديال الحانوت، بلديه يعني زرع بلدي. هادشي اللي كاين البنات. وهادشي اللي كاين البنات اللي قسم الله اليوم ان شاء الله الفطور ديالي. اي حاجة ان شاء الله درتها في الدار غنشاركها معكم. مازال غنشارك معكم واحد ال produit توجدته من بيم، زوين في الصراحه. غنغسل به الفران.